جروبات الواتساب انواع كتيره أوي. اول جروب مثلا عندك وده خاص بالظواهر الغير طبيعيه والماورائيات وحاجات كتيره قوي ليس لها اصل من الطبيعه خالص، وخاصه بالسلامات والورود اللي على الصبح. واكيد طبعا ده جروب العيله الذي يديره احد الذي يتم ادارته من اشخاص بتقول لك دخل فلان، المفروض انك انت الادمن يا عمو، لا دخله يا ابني، انا بقول لك انا اديتك الاذن انك تدخله. تاني جروب معانا وده جروب الشلة، وده ملوش توقيت في الرسائل، ممكن الساعة 4 الفجر الجروب كله يبقى شغال، الساعة 12 الظهر الجروب كله نايم. تالت جروب معانا وهو جروب الدفعة، اللي حضرتك بيبقى آخر حاجة خالص الشات عندك. جروب كده بالنسبة لك بيت مهجور، ما بيتدخلش غير قبل الامتحان بيوم. ويا اخواتي عايز الملخصات يا احلى دفعة وبيكون موسم لوجود الدحيحة الدفعة كتير قوي، ودي فرصة عشان تكون علاقات وتعمل صداقات معاهم عشان وقت الامتحان طبعا. أول نوع وده نوع تبعت له رسالة الساعة 12 الظهر، يشوفها الساعة 12:05، ياخد بقى من 12:06 لحد 12:20 بيكتب تايبنج، وفي الآخر رد عليك يقولك الحمد لله. تاني نوع معانا هو الإنسان اللي بيدخل من غير أي مقدمات في لحظة هدوء وصفاء بقولك، ويدخل يرمي كام عطول. طب مفيش ازاي يا عم يعني؟ مفيش أي حاجة، اول لما يدخل الشات بقول لك ويرزع الكلام اللي تحتيه على طول. نوع معانا وده ما اتعاملش معامله البني ادمين الناضجين. ليه؟ لان هو بيبعت لك الرساله 30 ثانيه يلاقيه دب دب رن رن رن، مش اي رن، لا رنه الواتس المستفزه اللي احنا نبقى عارفينها، اللي هو بص ان انا لو رديت عليك لا انت هتسمعني ولا انا هسمعك، ونقعد نقول الو الو الو، وهتنتهي بان واحد يقفل السكه في وش التاني. وهو عارف الكلام ده، بس لا، انا بعت اقول لك الو، بعت رساله بقول لك الو، انت ما ردتش بعد 30 ثانيه دب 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 دب، مكالمات مكالمات مكالمات. ده حل انك تعمله بلوك.